هكذا رانا نديرو في tirage à vide، ولازم يكون تحت الصفر، يجبد كامل واش كاين داخل ال circuit. تبدا تمدلو في الغاز، تعطيلو شوية كمية تاع الغاز هذيك، ما تغادش على ال climatiseur تاعك، تستناه يديماري وكمل la charge تاعك بالعقل. من بعد تطلع تشوف واش كاين الفوق واش ما كاش، وتشوف ال mano تاعك، تبع تخليه يطلع شوية غاز، تغلق، تطلع شوف التيوات تاعك لا راح لك الجيب ولا مازال. انا نمدلو، راني نفتح R22. تغلق، غلقت. هيا هكذا راه يتشارجا بالعقل الغاز ديالو، وما ريح تعس فيه. هبط، ضرب طلع، نطلعو نشوفو الفوقا تيوة تاعك ولا جاروتو ما جاش. هادي الاولى باينة، الا كان ناقص غاز تلقاو كاين givre الفوقا، تعطيلو حتى يروح ال givre. تمس tuyau الكبير تلقاه بارد bien sûr، و tuyau صغير تلقاه فيه ال givre، هكذا معناتها ناقص غاز. تبقى تشارجيلو حتى يروح الغاز، حتى يروح ال givre. راني غلطت. هكذا رانا كملنا la charge تاعو 4 bars، c'est bon، عطينالو 4 bars في ال zéro، وراه راح ال givre لهنايا. رانا كملنا شحن الغاز فريون R22.